طيب. ايه شيء جنوبي كذا. ما شاقني جو الجنوب وهواها يوم جيت بها عروس الجنوب، والضباب عانق جبالها، والله اني ميت في هواها، حبها في القلب بين الجنوب، وانزعج لو ينزعج بالها. يا سلام. يا سلام. صح صوتك. صح صوته، ما اسالك قصر. سؤال يا ابو نواف، اسالك بالله، الصوت هذا حرام ما يبقى في القرية. صوت شجي، صوت كذا مليان عذوبه، مليان احاسيس، على اللون التراثي الجنوبي. ما شاء الله تبارك الله، ما لا شاء يضرك يا شيخ. تبارك الرحمن، الله يوفقه ويوفق الجميع كلهم ما اجتهدوا، ونسأل الله لهم التوفيق. نواف بالذات حرام يطلع. والله الكلام الاخير هو عندكم انتم. ما اقدر اطلع نواف أنا ما بالصوت آخذ هذا. شيء، ما هو آخذ ما يبغى شيء. يصرح. ما اقدر. ما اقدر اصرح شيء. يعني خلاص الامر بيدي. نعم. انا كنت ابغى يرجع. طيب. والله هذا الشيء بذمتكم. يرجع ولا ما يرجع نواف؟ قاعد. طيب ابو نواف. أسلم. نكسر القواعد.